الله عليه وسلم. تحاببوا وتزاوروا وانسوا الخلاف بينكم، وكل عام وأنتم بخير. يا ناس حبوا الناس، الله موصي بالحب. يا ناس حبوا الناس، الله موصي بالحب. الحب فرح الناس. والعيد فرحة وابتسامة، كيفاش نجموا ندخلوها لقلوب صغارنا وحبابنا والناس الكل وتوانسة الكل جميعا؟ لازمنا ديما نكونوا فرحانين ونحكيوا لصغارنا ونفهموهم. احنا معانا صنعة ما نحكيوش لصغارنا، ما نفهموهمش الدين شنو هوكا عيد نذبحوا العلوش هوكا هو، لا ثم حاجات اخرين بخلاف العلوش، معناها ثم حاجات ثم من السنة من الرسول صلى الله عليه وسلم لازمنا نعملوهم واحنا ناسينهم. احنا من صغرى اكبر منهم علمونا والدينا، وهال génération هذه الكل ما يقولوا لهم شي، لازمهم يعرفوا. ماذا بينا معناها نذكروا صغيراتنا معناها بهذا اليوم المبارك، شنو هما معناها الفضائل، شنو هما المكارم، شنو هما الاخلاق معناها اللي نربيو عليهم صغيراتنا. ربوا صغيراتنا على التحابب وعلى التوادد وعلى التزاور وعلى احياء صله الرحم. الصغار لازم تكون لهم العيد فرحه يحسوا بها بلمان الشمل والتقاء الاحباب والعائلات وصله الرحم وزيارة ربما الاقارب اللي يكونوا بعاد شوية واللي ربما بحكم وجودهم في اماكن بعيدة ما ينجموش يتصلوا بهم بالزيارة، ربما يكلمون بالتليفون. الفرحة تكون بالتحابب والاخوة، والواحد ما يلزموش يكون يحب كان روحه، كيما يحب روحه يحب غيره. بالضحكه الطيبة وبالاخلاق الباهيه واخلاق سمحه، بالاعانه، حتى بالكلمة الباهيه، حتى نحبوا الخير، نحبوا بعضنا، يلزمنا نحبوا بعضنا، يلزمنا توا الوقت الحاضر يلزمنا نحبوا بعضنا ونحيوا جميع الحسابات الضيقه وكل شيء، نحبوا بعضنا لصالح بلادنا ولصالح امه محمد الكل. نحبوا بعضنا العباد الكل ونستحفظوا على البلاد هذه سياسة روحنا، هذيك هي الحياة. العيد هو فرحه للعباد الكل والمسلمين الكل ان شاء الله، عادوها بالتسامح بالتآخي، ننساو البغضاء ننساو الكراهية. التحابب والانسجام مع بعضنا واليد في اليد نعملوا كل شيء. هو العيد بطبيعته ما غير ما تحاول انت انك تدخله لقلوب الصغار وقلوب الكبار، هو بطبيعته يدخل. فالله عز وجل جعل اليوم العيد جعل له مكانه عظيمة وجعل له نفحات يخلي الانسان يفرح ما غير ما يشعر. الناس حبوا الناس، الله موصي بالحب. اصحابك اللي قاعدين يسمعوا فيك واللي يشوفوا فيك، شنو تحب تقول لهم في النهار كيما هذا، النهار فضيل، نهار العيد؟ لهم كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله عيد مبروك على الامة الاسلامية كل. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله عيد طيب وعيد مبروك لكافة المسلمين، كافة الامة المحمدية. ان شاء الله ربي ينصرنا وينصر الاسلام ويامن بلادنا بكل خير، ونسأل الله اليمن والثبات والخير والبركة في هذا اليوم المبارك وفي هذا اليوم السعيد. عليكم يبقى عليكم الستر، أنتم أمة محمد. يا ناس حبوا الناس، الله موصي بالحب.